مرحبا بكم. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا. Et c'est تاع ماركة. saison 2017. Saison 2018 2019 عندك année scolaire احنا année universitaire. Donc اليوم مع جميلة من جميلات ايطاليا. La Dolce Vita. نعيشوا بها Dolce Vita ولا لا؟ Dolce Vita حتى نخليوها عاد كي نجربوا الفيات 500 هي. Dolce Vita هي خاطر عندها تاريخ جولييتا. En fait, في les années 50, le renouveau d'Alfa Romeo بدا مع الكرهبة، الاسم هذا اللي عملوا منها Spider، عملوا منها ال coupé وعملوا منها نحب نعملوا zoom صغير على l'optique، نحب نشوفوا l'optique. خاطر هنا نحب نشوفوا surtout la forme à part le contenu، من بعد نحكيو عليه تكنولوجيك هذاك، احنا سنكم بالطبيعة ديما نفسروا لكم شنو ما ثماش. شوفوا la forme والخشم كيفاش le museau. احكي لنا عاد برا فيسع فيسع. انا façon راكم قاعدين تشوفوا في différentes générations وشوية في الفات باش يفسروا لكم وين وصلنا وكيفاش جات الحكاية. عندها patrimoine génétique بالحق كبير برشا. Donc les différentes générations اللي جاو، 33 33. 33 يا معلم يا معلم. Stradale ثم زاد version sport وجاو. Heureusement جا وصلنا لعام 2018. Voilà, bon جيت في الثنية ثم 147 وقبلها 145، 146، اليوم c'est des اما باش نقولوا le renouveau réel هو 147. و d'ailleurs هي هو ال renouveau الحقيقي في 156، مش في ال catégorie نتاعها. اما c'était عام 97 le renouveau de la marque. Ils ont ressuscité la marque réellement بال les gènes الحقيقيين تاع الفا روميو. الفا روميو راهي اسمها ALFA بجاه ربي. مش بال PHA. Voilà. Sinon ترسيك الفا فورد والفا يوندي ولا alpha la lettre grecque معناها. Voilà, donc اللي هي anonyme Lombardie خاطر هي ميلان والمنطقة اللي فيها ميلان تتسمى la Lombardie. Donc بعد هذاك منين جاي الحكاية الكل. بعد بالنسبة لل احنا هنا في la version restylée، هي en fait c'est un projet بدا من 2008 في الخدمه. و vu que وقت FCA بدات مازالت تركح في امورها مع كريسلر باش يعملوا le groupe FCA اللي هو فيات كريسلر Automobile. Donc ils ont retardé un peu هذا الموديل تاع جولييتا، وجا تقريبا في 2012 بدا معناها réellement. Ils ont présenté الحكاية في 2010، بعد 2011، بعد بدات بالحق في 2012. من الاول les ventes بداو بالكدا بالكدا. في بالك جات période خير من ال série 1 تتباع في العالم، معناها في l'Europe. نحن هنا انا باش نحكي على حاجه، اعطينا juste هوينا الكرهبة باش كنا نوريهم l'intérieur، هوية الكرهبة كيفاش نحلوا. لا لا، هذيك خليها بعد شوية. باش نقول هنا juste في ال restylage اللي صار كمل. في 2017، في عملوه في فيفري 2017. خاطر انا وقت حكيت عليها وبعد C'est une occasion باش تشوفوا شويه. وهي في نفس الجامعة عملوا le restylage. قلت زعما نحكي على جديدة ولا على اللي موجودة في تونس؟ Donc جاتنا ال restylée، عملوا la calandre pour uniformiser toute la gamme Alfa Romeo avec les mêmes standards تقريبا تاع الواحد. اي، sachant que توا عندهم عاد deux nouveaux venus اللي هما زاد باش يعملوا un refresh كبير للماركه الكل، اللي هما جوليا والستيلفيو. Exactement. On aura l'occasion، احنا حكينا عليهم شوية في plusieurs occasions، mais تو on aura l'occasion باش نجربوهم. حكيت لهم انت وقت اللي جابت ستينجر. اي، حكينا شويه، حكينا على جوليا، خاطر جوليا وستينجر انا نحس اللي هما عندهم صله قرابة معناها. Voilà, donc هنا عملوا la calandre هنا plus ou moins ولات كايني flottante. هوني ونشوفوا اللي هما بدلوا simplifié un peu l'avant، وهذا هو اللي حسيناه، اللي هي رجعت لل lame الثانية، خاطر قبل كانوا ما يعملوا حتى شيء في ال calandre باش يحلوا الهواء، خاطر قبل la priorité c'était beaucoup plus mécanique، فهمت؟ خاطر هنا توا احنا باش نرجعوا للتاريخ شويه، les calandres c'était refroidissement معناها، فهمت؟ ولتوا هما de toute façon l'objectif تاعهم هو refroidissement، mais هنا توا les solutions techniques elles ont évolué ونجموا les constructeurs ساعات ينحيوا ال calandre ويحطوا juste partie صغيرة اللوطه، خاطر عندهم un refroidissement particulier للموتورات d'une certaine manière. التقدم العلمي هذاك. Voilà. Donc هنا قبل، bon هكا في هنا زعما كاينو، خاطر قبل كانوا معناتها تحس c'est de l'alu معناها. نشوف هنا les deux nervures اللي كيفاش se rejoignent في ال calandre، هاك نشوفوها تو face avant. هكا. Oui. Centro stile الفا روميو. هنا تعرف شنو نحس؟ هكا كي نشوف في ال plan هذايا تحس اللي les Italiens ما يخافوش في ال design. ما يخافوش dans le sens. ما مانيش نحكيو على التهور، خاطر ثم limite ما بين الخوف والتهور. هما يعرفوا كيفاش يعملوا un design اللي هو احنا شفناه مع بينينفارينا ومع بيرتون في plusieurs occasions، وحكينا فيه. وجوجارو وكل، معناها ils osaient وقت اللي العباد مازالوا ما معناها ils n'avaient pas ce courage انهم ils introduisent de nouvelles techniques و des solutions معناها. حتى و des traits زاد و des traits. نحكي في étude، نحكي وانا profond، مش شنو تشوف من برا. خاطر باش نوريو حاجة اللي جابتها 156 justement، هي les poignées اللي هما ما مش موجودين، voilà، اللي هو le style coupé. معناها هناك تشوف هكايا، bon، كان ما ثبتش برشا في ال détail تنجم تفهم اللي تنجم تكون coupé الكرهبه. تغزر trois quarts avant. Voilà. معناها باش تلقى روحك كاينك. Voilà، هنا هكا باش نغزر لها كيما هكايا، تنجم تقول هي coupé، تنجم تقول un grand coupé par exemple، فهمت؟ هنا l'objectif هو شنو؟ هو alléger le maximum la carrosserie باش تنجم تعمل les traits اللي تحب عليهم. نشوفوا هنا ال trait هذاك في ال trois quarts arrière اللي عاملينه غاديك، كيفاش نجم يمشي على راحته من غير لا هو perturbé ب les poignées. Exactement، هنا s'estompe un certain moment ومن بعد يعاود يرجع هنا. Voilà. Pour rejoindre التيلاني وال poupe نتاعها. الحقيقة اسمع، تلاين كل شيء في l'haute couture عندهم. فنانين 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 فنانين. ومن بعد نحكيو على نحكيو كيفاش. بعد نحكيو على الميكانيك. وهنا حتى وقت اللي n'ont pas intégré troisième feu هنا ال clignotant، اغزر ال solution اللي عملوها. شوف، باش نوريكم en détail تويك. شفتوها من بعيد، تنجم تظهر لكم كاين une petite barre chromée وهي مش الهدف، juste هكا. نعاودوا شعلنهم مرة اخرى، شكرا. Voilà، هكا trois petites LED محليهم فينو. وكي تقعد نازل، la fonction confort هذايا نعرفوها في موديلات اخرين، اما en tout cas. Voilà، هي c'est une habitude allemande، mais احنا بالحق on apprécie وقت اللي un constructeur اللي هو entre parenthèses مش مستانس يعمل حاجات من النوع هذا، اللي هو كي يعمل الحاجات هذوما، خاطر باهي كي نبدلوا كي نقدموا. هذه c'est fonctionnalité باهيه في بلدان السخان خويا، ايطاليا كيف نحن في الطقس معناها presque. اي، donc هنا il adopte une solution. خلينا مع التيلاني عندنا تو، وريتهم التيلاني. انا 7 minutes plus tard هما ما يستناو فينا باش ما وريناهمش من تالي معناها كيفاش كرهب. هنا نشوفوا اللي هما ils ont accentué le côté بالاستعمال تاع ال déflecteur. هنا une seule sortie، مش لازم معناها برشا factice ونعملوا برشا هيلمان، حتى تنجم وحده بركه. Traitement نتاعها طيارة على الاخر، معناها كيفاش معموله. هو احنا حكيناه راهو قبل، حكيناه ويظل انا عملت parenthèse في ستينجر، هي وقتها le nombre de sorties راهو il veut rien dire. معناها باش نكونوا واضحين، ماهيش حكاية قداش من sortie عندك. صحيح، à un moment donné le nombre de sorties indiquait des choses، mais من بعد ça a disparu. تو par exemple البي ام قبل كانت وقت اللي يبدا six cylindres يبداو double sortie. ديما يعملوا double sortie. Mais c'était un truc spécifique البي ام، c'était une sortie ولا deux sorties. زاد و identification. كاينك تعديت. هي بيدا بي ام بيدا l'a abandonné le truc، معناها انت تو معناها كهو تو فهمت. تو هنا la sortie هذه راهو معناها au niveau échappement pur، معناها de série، معناها ما ثماش علاش stock، معناها كما يسميوه stock، ما ثماش علاش باش تكون راهي sortie كبيرة ولا سبع سورتيات، على خاطر la puissance ماهيش بال les sorties d'échappement. Bon، توا هذه parenthèse juste باش نكونوا واضحين في الموضوع هذا. خلي الحقيقة اول ما شفتها وقت اللي عملوا ils ont lancé en 2010. Ça clignote راهو في الفيديو، mais هو continu شعله. Voilà. اما حليه الحق، ما تحس اللي ثم la signature، معناها بالحق في الليل c'est surtout وقت اللي خرجت من الاول، c'était معناها fin، c'est très fin، وفي نفس الوقت c'était معناها moderne، ça a donné معناها هكا un aspect de modernité للكرهبة كلها. انا نحسها، تعرف حاجة اخرى زاد نحسها، c'est une petite parenthèse، اللانسيا شوية تحسها اللي تنجم تلعب دور اللانسيا دلتا شويه. وقت اللي تاخذها في ال QV. اي. في ال HF، في les amateurs تاع اللانسيا دلتا HF intégrale ولا HF normale، ما تنجم facilement بجوليتا، معناتها تنجم تشيخ الشيخ هذيك. نحكيو في ال route خاطر تو غزرت juste حاجة هنا، غزرت هكايا، معناها c'est توا جاتني l'impression اللي هي كيما اسمها البريره. شويه. ترى لي ثم c'est un grand coupé. اي voilà، معناها ثم كل l'esprit نجموا كي تغزر لها هكايا تقول كان طولها شوية تولي تشبه البريره، معناها تطلع بالحق لل un coupé sportif بالحق معناها. Voilà، ورينا juste الحل نتاع ال malle وخلينا نمشيو نحكيو لهم شوية على l'intérieur. Voilà عمي، هذايا عجبني ال bouton. هذايا خاطر العلم نتاع اللومباردي هو. Donc il associe هايك الفا. كيما تعرفوا كيما في امريكا ولا في المانيا، les cantons عندهم علم نتاعهم. كل. حتى حمام الأنف قبل كانت عندها علم نتاعها. حتى في تونس كانت existait. خاطر قبل ما تونس كانت امارات راهي. من بعد ولات دولة مع بعض. Les États-Unis de Tunisie. Donc تنزل على اللوجو تاع الماركه يتحل. اما sinon ثم une ouverture bien sûr. هنا باش نوري وريناهم ال coffre. نتعداو الدخلاني. هاي برا نمشيو نطلع على الدخلاني. تو في الدخلاني نحكيو لهم على beaucoup d'autres détails. Exactement, tout de suite.